اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا احلى اخوات واحلى متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده باذن الله. يعني انا بعمل شويه تعدلات في المطبخ. طبعا الصنايعي واقف بيقص لي مكان للشفاط، طبعا جايب الشنيور وبيعمل بيه تمام، لان انا اصلا كان دوت الاول مكانه كانت في حته بتاعه المطبخ، فانا لغيتها لان طبعا عندي ما فيش شفاط فوق البوتاجاز، فعندي بيرمي دهون كتيره جدا جدا على المطبخ، فمدمر لي الدنيا بصراحه. هتشوفوا معايا كله دلوقتي بالتفصيل زي ما انتوا شايفين كده اهو. هنقص مكان الشفاط الاول والشفاط هيركب معانا تمام. طبعا كده احنا خلاص احنا عملنا العلبه مكان الشفاط اهون، ودلوقتي انا بكنس التراب وبكنس الحاجه ديت فعلشان المها، وعامله حبه تنقلات في المطبخ جامدين قوي قوي قوي. بس لو انتوا وصلتوا معايا لغايه دلوقتي في الفيديو ما تنسوش اللايك يا حبايب قلبي، اللايك يا بنات، لايك وسبسكرايب للقناه، وفعلوا الجرس على كلمة الكل علشان يوصل لكم كل اشعارات الفيديوهات اللي انا بنزلها فضلا وليس امرا، حبايبي واخواتي الغاليين على قلبي تمام. دلوقتي حبايبي انا بلم التراب زي ما انتم شايفين كده اهون، وبلم التكسير مكان التكسير بتاع الحيطة. هلمه بقى كده الاول وننضف اهون اهو. بصوا كده انا لميته كله، ماسكه المقشه طبعا بكنس وبلم بيها اهون، لان بجد الدنيا بايظه بايظه خالص خالص. طبعا دي غلطة برضو في الأساس، لأن احنا ما عملناش الحاجة تمام أو مظبوطة. فدلوقتي أنا خلاص بصوا أنا كده جبت آخري بلم اهون، هلم كل التراب دوت وأعبيه طبعا اهون. بصوا بقى ما شاء الله جوزي بسم الله ما شاء الله جايب لي الشنطة ونلم فيها الطوب فبص انا بوريكم يعني بوريكم ان الشنطه هيتحط فيها طوب ازاي. قلت له لا طبعا هات شوال او حاجه، طبعا في شنطه هنحط فيها طوب ورتش ما ينفعش طبعا اهو بص انا بوريكم ان انا عبيته وحطيته في قلب الشوال. هلم كل التراب ده بقى طبعا كله كله خالص كده، وبعد كده بقى هنشوف الله المستعان هنعمل ايه مع بعض. انا النهارده بجد تعبت جدا. بص بقى بوريكم الصنايعي اللي ركب لي الشفاط عامل لي الحته، كسر حتتين من السيراميك، الحته دي والحته اللي انا بعملها. طبعا حط لها ايه يا بنات؟ حط لها لي اسمنت، اللي هو الاسمنت بتاع المحاره العادي. طبعا الشكل مش العام مش حلو خالص. جبت لها انا بقى حته اسمنت ابيض وعملتها، ودلوقتي انا بحط سيترس اللي هو بتاع الدهون بحطه طبعا عشان الحته دي مكان الحته اللي انا لغيتها كانت معبيه دهون كتير. دلوقتي انا بغسل يا بنات مكانها وبشيل كل الدهون ديت طبعا اهون اهو. بص بحط على السلكه كده علشان انضف الدهون اللي على الماسوره بتاعه الغاز، وعلى الماسوره برضو بتاعه الستاره بتاعه الشباك اهو. بصوا بوريكم يعني كميه الدهون ايه اهو. بصراحة سيترس ده ملهوش حل للدهون، حلو جدا جدا وبيساعدك بجد وبيضع الدهون تمام. بص بشاور لكم بوريكم الدهون برضو مكان الحتة بتاعة المطبخ اللي كانت متعلقة اهو. دلوقتي طبعا انا بمسح بحتة مبلولة بلم بيها، لان في مفتاح كهرباء من تحت ما ينفعش ادلق مية خالص. وطبعا جوزي بيركب لي الشفاطة اهو، هو ركبه معايا هون برضو بعد ما خلصت قلت له ركب بقى ايه الشبكة بتاعته اهو. كده انا خلصت وبعمل الجنب دوت، بوريكم ان انا خلصت الجنب ده كله كده بقى زي الفل. بعمل بقى الجنب التاني اللي عند الحنفية. بس بجد تعبت قوي قوي النهاردة، تعبت جدا بجد، ولسه كمان في حاجات هتتعمل في المطبخ لسه ليه بقية يعني اهو. طبعا باجي بقى من عند ايه الحتة اللي ما فيش فيها مفتاح كهرباء بعملها بالمية، الحتة اللي عند مفتاح الكهرباء دي بمسح بحتة مبلولة اهو. بص بقول لكم اعملوا لايك، شايفين انا بعمل ايه؟ شايفين منضفة كله كله. بصوا خليت الشباك زي الفل اهو. بصوا بوريكم برضو ان انا غسلت الظرف دي كلها، بصوا بتلمع ازاي من النظافة. مسكتها بقى بالسلك خليتها زي الفل، وبقيت الم بالحتة عشان مفتاح الكهرباء ده برضو اهو. بصوا غسلت كل الدوت، مسكته غسلته ونشفته حلو جدا
اهو بصوا بقى الحته دي اللي كانت متعلقه فوق البوتاجاز يا جماعه اهي، بصوا جايبها لكم كمان اهو، كانت مكان الشفاط الاول اهو. بصوا هعملها بقى بالسترس دوت وانضفها حلو، لانها واخده كميه دهون رهيبه، لان انا طبعا كان الشفاط مكانه غلط والحاجه كلها متركبه غلط. فبقى هعملها حاجه حاجه يعني ان شاء الله، وربنا يسهل والله المستعان، وهنظبط الدنيا دي كلها ان شاء الله. بس كل اللي معايا لغايه دلوقتي في الفيديو وصلتوا لغايه هنا، ما تنسوش اللايك، لايك وسبسكرايب للقناه، فضلا وليس امرا، لاختكم حبيبتكم ندود. اهو بصوا السترز ده حلو جدا، حلو قوي قوي. او طبعا بحط بكميه كتير عشان طبعا عايزاه يقضي على الدهون بسرعه، ان بجد دراعتي وجعتني قوي قوي قوي. اهو بصوا بوريكم برضو الدهون اللي على الحته بتاعه المطبخ دي من فوق، بصوا عامله ازاي، ان البوتاجاز كان بيرمي عليها كلها، فعشان كده انا كسرت ونقلتها، عشان كمان حتى لو تشوفوا ان هي مفتوحه من الجنب من كده، لان المطبخ كله كان ملزق في بعض، فانا نقلت وغيرت. فهدويها لكم دلوقتي واوريها لكم، جبت حته كده ورحت حطها فيها. بصوا بوريكم كميه الدهون. بصوا بقى اهو، غسلت وبلم الدهون دي كلها بالحته اهو، خلصتها. بصوا بقى بغسل الشباك، برضو كان الشباك عليه كميه دهون جامده قوي قوي اهو. بصوا خليته زي الفل اهو. بصوا غسلت الضرفه التانية برضو، وبعدين نزلت على السيراميك من تحت. بصوا بوريكم ان انا هبعد عن مفتاح النور وهنزل ميه اهو. خلصت كده الجنب دوت، جيت بقى على الجنب مسكت فوق التلاجة برضو كان عليه دهون، رحت ماسكاه بالسلكه كده والبريل نضفته وبحته عملته. وجيت بقى على الجنب التاني زي ما انتم شايفين كده، طلعت على السلم كده، خلصت الجنب ده كله. ودلوقتي بعمل ايه، بنزل كل الاطباق والحاجه بتاعتي دي اهي، نزلتها على الرخامه ومسكت الضرفه رف رف كده وبمسحه بالحد. طبعا انا كنت لسه عاملاه قريب، بس لازم طبعا النظافه. بوريك ان المفرش نضيف وحلو، هحطه تاني زي ما هو اهو. برص بقى الاطباق اللي انا بستعملها في المطبخ اهو كده. نزلت الرف اللي فوق برضه اهو زي ما انتم شايفين، بمسح بحته مبلوله الاول اهو اهو. بصوا بمسح بحته مبلوله وفرشت المفرش برضو اهو كده. دلوقتي انا بعمل ايه، بعمل البوتاجاز اهو. دلوقتي يا حبايبي انا بغسل العيون بتاعه البوتاجاز اهو. همسكها بقى اروح غسلها غسله حلوه كده واحطها على الرخامه تصفي اهو. خلصتها ودلوقتي بغسل البوتاجاز زي ما انتم شايفين اهو. بدأت بالازاز الاول وبعد كده بروح ماسكاها غسلها غسله نظيفه اهو. خلصت البوتاجاز من فوق، ودلوقتي بعمل حبايبي باب البوتاجاز، بحط عليه سترس الاول علشان يطلع الدهون اللي فيه والحرق اللي فيه دوت يطلع كله اهو. بصوا شايفين ما شاء الله، بصوا مخليه زي الفل اهو. بصوا الرغوه طالعه كده بني من الحروق اللي هي في الفرن اهو. حبايبي كده خلصت ولميت الارض كلها. طبعا غيرنا هدومنا كانت كلها ميه اهون. بوريكم البوتاجاز بعد ما خلصته والرخامه. بصوا البوتاجاز بقى زي الفل مرايه. بصوا بوريكم الدرف بتاعه المطبخ من فوق، وشايفين السيراميك من فوق مش قادره اقول لكم بيبرق من النظافه. بصوا بوريكم بقى كده، انا رصيت بعد ما خلصنا ووضبنا اهون، رصينا حاجتنا زي الفل. وطبعا وانا بفتح الضرفه بوريكم الايد راحت مخلوعه، مش اشكال، قدر الله ما شاء فعل، فدايه كل حاجه. وبوريكم طبعا دي الضرفه دي حطيت فيها الاجهزه الكهربائيه، الخلاط والشفاشق والكبه والحاجات دي. وبوريكم المطبقيه طبعا من ورا الكاميرا، دي الاطباق اللي احنا بناكل بيها يا جماعه اهي. برضو رصيتها زي الفل والمجات اهو. بصوا بوريكم اهو. طبعا الضرفه دي كانت متوضبه، انا ما جيتش جنبها كده، هي نظيفه زي ما هي زي الفل
ودي طبعا الحاجات بتاعتنا اللي احنا بنستعملها، كوباياتنا والبولات والكاسات بتاع الايس كريم والحاجات دي كله زي الفل. انا ما جيتش جنب الضرفه دي برضو، انا كنت من فتره قريبه من 20 يوم او شهر كده مرتباها زي الفل. طبعا نضيفه، اما بعوز منها حاجه بجيب. طبعا بقول لكم الضرفه دي فيها البرام وفيها اللي هي الفخار. وطبعا الضرفه ديت فيها وطبعا الضرفه دي فيها حاجات زيادات انا مش بستعملها طبعا. وادي بقى خلاص كده التلاجة برضو مسكتها طوقتها زي الفل، كله نضيف ما شاء الله حلو جدا. وبوريكم المطبخ بقى ما شاء الله. طبعا شفتوه في الاول ايه ودلوقتي ايه، فرق جامد جامد بجد. بصوا يلا كده، يا رب يكون حاجة مشجعة ليكم، كل واحدة تقوم تتشجع وتمسك مطبخها كده تروقوا قبل رمضان ترويقة حلوة. وبقول لكم ما تنسوش اللايك حبايب قلبي، اهم شيء اللايك، لايك وسبسكرايب للقناة.